السلام عليكم اخوان، نهاركم مبروك، تحياتي لجميع les fans ديالي. toujours معكم حسين الخضيري، قناة ديالي، مرحبا. تساؤلات هاد الايام طرحوا لي على طائر ال budgie، طائر ال perroche كما تسمونه انتم، طائر ال budgie، طائر ال perroche. غنوريكم حلقة اليوم خاصة ديال طائر ال budgie. كاين عندنا كوبلات هنا في المستوى، طفرات في المستوى. عندنا هنا كاين ال pied، كاين الالبينو، كاين spangled، double factor، ال hog وال rainbow، جميع انواع الطفرات كما تتشوفوا معايا. خوتي غنهضروا لكم اليوم على الطفرات وباش تعرفوا الذكر والانثى جاهزين للخدمة، وانتم غتشوفوا معايا. هذا راه ذكر بالغ، اللهم بارك، ذكر بالغ في المستوى. باش تعرفوا الذكر بالغ تيكون عنده جيت المنقار ازرق اللون، والعين ديالو تكون فيها واحد ال cercle دايرة. هذا ذكر بالغ، اللهم بارك. غنوريكم الانثى، ذكر صغير، غنوريكم ذكر صغير. اسمحوا لي، هذا راه ذكر صغير، اللهم بارك. ذكر صغير تيكون جاي الزروقيه مايلة شوية، وال cercle باقي ما دارش ليه مزيان كما تشوف معايا. ال circle باقي كحل، خاص يكون هنا الزروقيه ناصحه، ويكون ال cercle ديال العين يكون داير كبير. غنوريكم انثى صغيرة وانثى كبيرة. كما تشوف معايا انثى صغيرة، انثى صغيرة تيكون عندها جهة الانف ديالها قهوي، ولكن ما ناصحش مزيان، والعين جهة ال circle ديالها ما دايرش. غنوريك انثى جاهزة للخدمة. ها هما خوتي كما تشوفوا معايا، المتابعين ديالي لاحظوا معايا، هذه انثى جاهزة للخدمة. ها هو ال cercle داير، والانف ديالها ميل قهوي بزاف، اللهم بارك. دابا غنهضروا على كيفاش تميكسي ما بين الطفرات. الطفرات بغيتي تميكسي بيناتهم، كاين طفرة اول حاجة غتخدم بالطفرات. كيفاش تخدم بهم؟ تدير ازرق مع الاخضر تعطيك ال golden face. بغيتي تخرج rainbow، دير spangled double factor مع eye wing classique. الا بغيتي تخرج ال pied بحال هذا اللون هذا، راه تدير normal مع الازرق. هادي راه كاينين طفرات اللهم بارك هنا، واللي بغى يخدم ولا بغى ينتج شي طفرة ما عليه غير يعيط ليا ونوجد ليه اي حاجة حتى لعندو، بالماكله ديالها بالشرب. غادي نوريكم الماكلة اللي تيحتاجها الفرخ. هما الفريخات ديالكم اللي بغيتي تعتنوا بهم مزيان، ديروا لهم mix، كلشي mix، هادوك كامل mix. حاولوا تعطوهم جميع البذور باش الفرخ ديالك. اللي تيسولني تيقول لي فرخ اخويا حسين خديتو شريتو تقريبا ضرب عندي 6 شهور ما داروا معايا والو، ما فرخو ما بيضو ما والو. ها النتيجة. بغيتي تهلا في الفرخ ديالك وينتج لك مزيان ويكون صحة جيدة، عطية ال pack، عطية ديما ال mix، شي حاجة اللهم بارك، عطية شي حاجة اللي مزيانه ليه، وكثر ليه من ال pâtée، كثر ليه من الكالسيوم، عطية فيتامينات. تيسولونا تيقولوا لي بغينا شي فانيد ولا شي دواء ولا، ما كاينش داك الشيء، شي حاجة طبيعية 100%. وغنهضروا لكم ان شاء الله الفيديو المقبل على ال pack complet وثمن جد مناسب. واللي بغى شي حاجة يتواصل بينا ويصيفط لنا الامانة، وحنا ما علينا غير نصيفطوا ليه الامانة حتى لعندو، كما تنديروا مع جميع الاخوان في المغرب كامل، تنديروا livraison جميع البلدان. ومرحبا وتحية للجميع. ونوصلك مع النمرة ديالي 06 17 76 63 95. ومرحبا بالجميع، واللي جا من القناة راه الف مرحبا.